صافي زعما تكالماو هكا، راه باينة في فيديو كندير لهم زعما صافي هكا زعما كالميو صافي. وانا نجر الدراري زعما نقول لهم يلاه بداو مع العربي هو الاولاني، ايوا جاو ليه وحريمات والفاعل وولد الفاعلة والتاكا ولد هاد كلام شوية. صافي يا صاحبي. ودابا انت صحافي، يعني راه ماشي جمهور، انت صحافي وغتسبني علاش؟ اش درت لك؟ حيت فرحت، حيت ماركيت، انت عزيز عليك الوداد. ربي يجيب لك. انا كنقول لك من موراه وكندعي يا ربي يا ربي. قول لي راه تفكرت واحد ال plan، ال match contre الوداد تماركا البيت، هادي التعادل في الاخر، وخاصك تفرح الدراري، ولكن انت مشيتي فرحتي عند الوداد ودرتي بحال هاد ال geste، شنو معنيتها؟ مزيان اخويا فتح اللي قلت السؤال باش نصحح بزاف ديال الناس. جمهور الوداد راه نازل عليه في السبانات انستغرام، ما كاين غير علاش من مورا ديك اللقطة. انا خويا فتاح ما درتش مع جمهور الوداد كاع. كتعرف ديك الطلعة ديال ال terrain في دونر، ديك الطلعة كيكونوا واحد الصحفيين مستسفين، وكاين اللي صحافي وكاين اللي كاذب على الناس، راه ولا ما صحافي واخا عندك الصفة ديال صحافي تما في كازا. حيت ملي كنمشيو اخويا فتاح تما كنعيشوا واحد التبرزيط كنعيشوه تما، ما كتبقاش في الكورة، كيبروفوكيو كفتاح غير الجمهور. لا الجمهور ما كتلقاش معاهم مشكل، الجمهور كيشجع فرقته. لا ديك الوقيته راه كيبقاو السبانه فتاح. كيفاش انا ديك اللقطة فرحنا ماركينا غنفرحوا c'est normal، لعب فرح، راه اغلبية اللعابه اللي كيفرحوا كيمشيو لجهة ال corner، قول la majorité د اللعابه ولات عند اي لعاب. مشينا فرحنا oui داك الماتش البطولة فتاح كانت الوداد غتكون فوق منه، راك عارف الوداد اللي خليتي لا طلعوا فوق منك راه صافي. خاصنا حنا شديناها من الاول، ما خاصناش نطلقوها. هذيك كنا كنقولوا حنا الدراري بعضياتنا، الدراري راه ما خاصناش نطلقوها هذا العام، خاصنا نديو بطوله ولا غنتحاشموا مع الناس. ضربنا التعادل، مشينا الدراري بقاو ديك oui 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 oui، دوك الصحافة بداو كيسبوا فيهم في الجن مورا ديك ديال الاشهار. تخسر الهضرة ما نقولش لك فتاح. المهم زنقه الجمهور c'est normal غيبقى يشير القراعي، راك عارف فرحتي. انا داكشي الجمهور ما ندخلش فيه، الجمهور كيبقى جمهور، عليك بالاحترام. واحد الصحافي اخويا فتاح قلت لهم صافي زعما تكالماو هكا، راه باينة في فيديو كندير لهم زعما صافي هكا زعما كالميو صافي. وانا نجر الدراري زعما نقول لهم يلاه بداو مع العربي هو الاولاني، ايوا جاو ليه وحريمات والفاعل وولد الفاعلة والتاكا ولد هاد كلام شوية. صافي يا صاحبي. ودابا انت صحافي، يعني راه ماشي جمهور، انت صحافي وغتسبني علاش؟ اش درت لك؟ حيت فرحت، حيت ماركيت، انت عزيز عليك الوداد، عزيز عليك الوداد راه الله يسهل عليك والله يسهل عليهم، ولكن عليك انا عليك بالاحترام. بقى كيسبوا كيسهل عليهم، ولكن عليك انا عليك بالاحترام. بقى كيسبوا كيعاير. هي واش بغيت تنقول لك، هو بغى يبروفوكيني وانا ديك الساعة عندي 3 الصفرات، صفرة غنريح، ما خاصنيش نغلط. انا contact ديك الساعة مكتفه فتاح، وليت كنلعب كناتاكي ما كنديفونديش. خاصك تبقى لاعب بالقوالب باش ما تديش الصفرة، راك عارف. لا مزيان les FAR 3 الصفرات راه في اي وقيته غتاخذ الرابعة، حيت les FAR اخويا فتاح، وبلا ما ندخلوا في زعما ولا FAR اخويا كنت كنشوفها انا محقوره اخويا فتاح، وكلشي كان ديك الساعة بحال ما عرفت واش احساس عندنا ولا انا ديما كنحسها les FAR كلشي هذيك الوقيته. بخصوص les FAR ملي كتقلع كلشي تي قعدت شوية باش درت ليه واحد الحركة، درت ليها زعما قلت ليه اسكت، فهمتي؟ وانا ندير ليه donc انت مع الصحفي. لا ليه donc انت مع الصحفي. لا انا مع الصحفي ماشي مع الجمهور، بخصوص les FAR ملي كتقلع كلشي تي قال لي دار، وانا ما عندي ما كاين حتى فهمتي. وديك الساعة ما بغيتش نوضح ولا شحال مشى عندي شحال من واحد تيقول لي خاصك توضح، قلت له اش نوضح ولا ما نوضح، انا خدام الا جيت ندي على الجمهور ما بقاش لعاب، خلي اللي بغى يقول شي حاجة يقول. انا concentré في ال terrain، خاصني ال terrain، ال maillot اللي هاز ثقيل، وعندي كتسنانا بطوله، خاصني ندي championnat وندوز. اللي بغى شوف سبني في فيسبوك انستغرام، سب دير اللي بغيتي، ولكن نهار نتلاقاك في الشارع تقلل عليا الحياة، ديك الساعة انا ماشي لعاب. خبار في راسك. حنا وداديين، عندنا صحابنا كيبغيو شحال ديال الفراقي في المغرب. والله خويا فتاح الا كلشي زعما صراحة اقسم بالله عمرني لقيت شي مشكل مع شي واحد، الحمد لله كيحترموك. غير هي للتوضيح الحياة على شي واحد، انا هذاك هو قلل عليا الحياة، وقلل عليا الحياة كنشوف باللي فرحت باللي عطاني ربي الصبر وجاوبته بديك الطريقة اللي بحال درت لي contre-attaque، خليته هو مبرزط. دابا غيسمع هادشي والله حتى غيبقى مبرزط strange.